Hi, good morning. انا غادا انا وعابر الخدمة ديالتها، وانا غادي نمشي ندور بحال ديما، حيتاش مصايفين خدامه. كاين بزاف د الحوايج تما، so انا كنعجبني نبقى ندور ونشري اللي بغيت. حيت حيت واو، حيت باقي لحد الان ما شكون كاميوات نيري في شكل. حيت باقي لحد الان ما شريت والو. تخيل انا رانا شي 6 ايام ياكي، مازال ما شريت والو، ما شفت والو. اختي تشري. لا اختي خليني، ويلي. شنو هادي؟ لا اختي خليوني بعدا مني. Anyway، اش كنت بغيت نقول؟ قولي عبير، توحشتي المغرب؟ اه اختي. حلفي. والله. شنو توحشتي؟ توحشت بوشبوشه. حلفي. بنت خالي بوش بوش، اي. بوشبوشه، دابا ما يمكنش نقولها بوشه، صافي سميتها. بوش بوش، ماما. ماشي سمعت على بوشبوش، بوشبوشه. بوش بوشه، ماما اللي سمعت على بوش بوشه. خاطر تقدر تقولها. وكتحماق على ماما هاد بوشبوشه، باقا صغيرة كتموت على ماما، ماما هي عمتها تكون توحشتي. والله يخلي لنا العائلة الظريفة واللي قلبهم ابيض، الله يخليهم لينا الحباب ديالنا. عائلتنا زوينة والله. مليكه. مليكه. عندنا واحد مرت خالي، عرفتي واحد مرت خالي بحال ماشي مرت خالي، مرت خالي بحال هي اللي بحال اختنا. هادو كاملين الحباب ديالي. رجوانه، بنات خالي، خالتي حياة، خالتي ليلى، خالتي رزاق. هادو كاملين ظريفين، دار. الله يعمر لهم الدار، خديجه. دار خالي الحاج، هادو كاملين ظريفين. خالت ماما، بنت خالت ماما، ويلي، بنات عمام، بنات عمام. هادو اللي ذكرت لكم ظريفين. بنات الله عمها. يعمرها دار، القلب الابيض. يا وعتيقه، خالتي بوشا. وخلاص. خلاص، بناتها، والله الا توحشنا. وملكه عبير. ملكه الله ظريفه، عرفتي. راه ما يمكنش، واحد مرت خالي بحال ماشي مرت خالي، بحال اختنا. عرفتي ظريفة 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 ومؤدبه وكتهضر بشويه، وتقول لك سماهم سماهم سماهم. سماهن على وجوههم. سمامهم، ما نعرفهم، سماهم. وتمشي عندهم تمشي عندها طيب ليك وتجي عندنا للدار وتبغي طيب وتبغي تشقى. مسكينه ظريفه. ويدها بيد ماما ديما. يلا كانت عندنا دابا قبل ما نجي، كانت عندنا هي وخالتي حياة. هذيك ظريفه. وخديجة وهي. راه سيماهم على وجوههم، اللي وجهه خايب راه قلبه خايب. داكشي بصح، وحق الله. تيقوني ولا ما تيقوني؟ والله كاينه بصح. يلا صافي اختي، غادي ندير دابا يا ال music. ما بغيناش نديرو ال music وانا نوريكم الطريق هنايا. عرفتي هنايا الطريق كبيره، شوف دابا هذه راه غير اللي كتدي، وعاد اللي بعض المرات كتكون اللي كتدي واللي كتجي في دقه واحده، عرفتي، يعني ال chantier كيكون كبير بزاف، ماشي بحال ديالنا في المغرب. المهم bye، الا شريت شي حاجة نوريكم، الا دخلت شي بلاصة نوريها لكم. لا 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 لا. يلا. لك انا كافي شيطان يا لافي. عرفتي كنت فرحانة نجي لواحد المحل ديال الحوايج هنا حدا الخدمة ديال عبير. عرفتي كنت متحمسه، فيه كلشي. جيت لقيتهم مسادين ومسدود وكيعاودوا ليه داكشي. عرفتي تعصبت بحق الله. انا نشري هذه حيت المرة اللي فاتت كنت شريتها وعجباتني. Celsius Life دايرة ها مامي دايرة ب6.67 هذه، هاي نقول 70 درهم. هذا ديال Dunkin' Donuts، iced coffee. تعجبني الصراحة هادشي. دايرة وكنشوف كوكا. كنكره المونادا من الاعماق ديال قلبي. شوف فيا ونور عينيا. عرفتي واحد الحاجة، tartar cream. داك النهار، المرة اللي فاتت كنت عند اختي وجربت عندها واحد الحاجة فيها الملحة وفيها الثومه وكانت واعرة بزاف، ولكن ما عرفتش فين هي، خصها تكون معايا. واه عرفتي واعره، ديتها معايا للمغرب، حمقاتني. بلاصة ما ديري الثومه والملحه وتبقاي مخلطه فيها، هايا عرفتي هاد الدراري والبنات هادي، ناري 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 ناري، شحال بنينه، راه ما يمكنش. ناري، عرفتي دابا غندي منها تقول الروح، غندي منها حيت عجبتني بزاف بزاف بزاف. صح ما جيتش على وديتها، ولكن دابا بانت ليا. يلاه خرجت من هذه، ساليت، شريت داكشي اللي خاصني. الناس كيشطحوا فرحانين. او الشتا هي شعري في خطر تقرر. فين دابا؟ Hi again, hi again. عرفتي دابا راه البرد والشتا. شوف انا شنو لابسه. ما لابساش مزيان، خليت ال manteau في الطوموبيل عابر. والله هادشي داك البرد، والله ماشي داك اللي كيضر. عرفتي داك المغرب، داك البرد المغرب، واخا تكون الشمس وكيكون البرد، شي غير كيقيسني في عنقي صافي كنبدا واتشي واتشي، كتشدني حساسية من النخاع الشوكي ديال قلبي. يدوز فيه شي واحد. شنو بغيت نقول لكم؟ والله الا داك هذا البرد والله ما كيضر، وحقا ماشي ما كيمرضش هادشي. وانا راه المشكلة في الحساسية ديال البرد، يعني انا une fois كيكون البرد une fois كيدخل الشتاء صافي كنولي نسخف بالبرد والحساسيه والعطيس. نمشي دابا ل TJ Maxx. يلا bye. هاد الماركه سمعت عليها بزاف، هادي سمعت عليها بزاف. تعبي قالت لي واعرة من هنايا. هادشي كيحمق. صافي انا ساليت، دخلت بزاف د البلايص، خديت داكشي اللي بغيت. نوصل الدار نوريكم شنو خديت. المهم داكشي cute زوين but ماشي بزاف. نمشي دابا عند عبير في خدامه. ويلي فين هي؟ صافي نمشيو حيت هي خارجه مع 7. صافي نمشيو للدار. يلا see ya. الله شوفوا على جو. By the way انا كنحماق على الشتا. دابا نتوما تكونوا عرفتوني شي شويه. المهم انا I love الشتا، كنحماق على هذا الجو. وسبحان الله شوفوا هانتوما شنو لابسه. والله ما كاين داك البرد الخطير المفجع. ما عرفتش هاد الكلمة منين جبتها. ناري تشيطوس هي كتبان لي من هنا. ويلي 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 ويلي، تشيطوس ديال المغرب خطيره. Bye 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 bye. الخدمة ديال عبير دابا. Video while you're cooking. Yeah, maybe. Bye, girl. Hi girl. الشتاء، ان الشتاء خطيرة. بزاف وما كاينش برد. عرفتي بقى الشتا في المغرب. ولا راه دابا. هكا موت الكحله. يلا. شنو ناكل برا؟ حبيب الله ما فيكش. Baby, can you نوريكم. المهم راه جينا للدار، نوريكم شنو شريت دغيا دغيا. TJ Maxx. هذيك احسن حاجة في الحياه. كانت كتعجبنيش. ما كتعجبكش؟ كيعجبوني ديالها ولكن Puffs. ما كتعجبنيش انا هذيك، وديك اللي عندنا في المغرب. لا، أنا هذه كتعجبني في راسك Puffs. حياتي. كيعجبونيش. هذه قاصحه. ما كنحملهاش انا. المهم شريت غير داكشي ديال الوجه، حيتاش المرة اللي فاتت، الشهر اللي فات فاش كنت في ميريكان خديتهم وعجبوني بزاف. المهم هادو ديال تحت العينين، ديال The Crème Shop. المهم انا كنت واش دايرة، جوج ثلاثة جوج ثلاثه. 72 وحده. What؟ 72 patch. عاد كنهضر اختي على هذا شمن patch؟ هذا eye patch، eye patches. هاك عبري اسمك ما كيبانش في ما كيبانش. هاكا ديال هنايا. المهم بانوا ليا cute، ما عرفت شنو غادي يديروا وما كنتسناهمش يديروا شي حاجه. المهم cute شريتهم. هادشي ما يمكنش ما نشريش، انا نشوفو ما نشريش. هادشي راه زوين، هادشي راه بنين، هادشي راه حنين. عاد كتصورني وكتشرب قهوة مدمنه. خديت هادو ديال الليل كديريهم في الحبوب. والله حتى كيمشي الحبوب وحق الله. يا قلتي لي قالت لك داك كريم. داك كريم. فين اللي قلتي لي زوينه؟ هي هادي. لكن بغيت نجرب حتى هادو. لكن في راه كيكون فيهم الدواء. دابا انا كيفاش كنديرهم في الخدمه، تيقول لي ما كيمزوقه وجهك، ابي ديري بحال هكا. تيقول لي ما كيمزوقه وجهك، تنقول لهم لا ما مزوقاش وجهي، راه هادو راه ديال الحبيبات كنديرهم فوق الحبوبه. صافي شو stop. عرفتي راه عارفه داكشي اللي كيعصب لامية اللي نخليها تبقى تفركل. صافي هادي فيها 36، هادي خصها تجيك تولاله ماشي حبوبه. لا. هادي خصها تولاله تجيك باش يلاه تبرد يلاه تهبط. هادو هما اللي زوينين، هادو عندي بحالهم في الدار. البنات اللي خدامين معايا راه ما غنجيب حتى شي وحده. قول شكون عطاوني يسولي. ابتسام. عرفتي كنجيب حتى شي وحدة واش جبتيها تبيعيها، بس انا كنبقى نبيع ليهم ومسكينه كتبقى بلاش. وكنعطيهم وكنبيع وكنعطي. زعما هاكي من عندي. زعما favor. بقى بلاش، عطيوني اتساع. هادو ديال الحبوب، هادو هما الواعرين. راه كاين هادي فيها 24، هادي فيها 24، هادي فيها 24. كيديروا بحال هكا، بحال النجيمات. ورا البنات نشوف السمية باش يعقلوا عليها. اها، هادو والله البنات اللي كاينين نتوما في ميريكان ولا عندكم شي واحد في ميريكان، سيروا قول لهم يجيبوهم لكم. راه كيتباعوا في TJ Maxx. انا صراحة ما عمري جربتهم، هي اللي جات وجرباتهم وقالت لي زوين. I love clear skin. هاي وحده اخرى حتى هي، هادو فيهم القليبات، شوفي شحال cute. انا نقول لك شنو مكتوب فيهم باش نقول لك. هذاك وقال فيهم salicylic acid acne patches ها. infused with niacinamide، conceal and heal with the cutest adhesive patches، minimize redness، regulates oil، extracts impurities. Yeah، زوين. كب شربي اتاي. ايوه، طفي العافيه، لا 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 ليا. ها ما عرفتش. هذيك الاغنية زوينة ولكن خسرها، المهم بديك الكلمة الخايبه. هادو 6 دولار، so 60 درهم ولا يكونوا شي 70 درهم. Yeah، so cute. شحال فيهم هادو؟ Fairy 72. patch. شو شحال؟ واش هادشي ماشي، واش هادشي من النهار؟ هادشي راه كيحمقني انا، هادشي نخسر عليه فلوسي. هادشي كاين في مينيسو، شنو سميت هذيك المينيسو؟ No. يعني شحال هادي ما سمعت هاد الكلمه. شوفوا هادي. عقلتي على ياتو؟ اه. ناري، عرفتي ما كنت شفتو. كانت تعجبني، كنت تمشي لياتو ديما. شوفوا هادي شنو خديتها انا، راه عقلها تافهه. دابا هادي بان لي دايرينها في عنقهم، وانا مرة مرة في الخدمة كيبقى يضرني عنقي. It's cool and you can so غنمشي نشوف كيفاش كيديروا ليها. ناري، انا حامضه حق الله. ولكن راه باينة زوينه. على هادي كدير في الفريغو. اه، كتبرد لكن الصاد. وكت كت كت بحال ما نعرف، بغيت نشرح لكم، ما عرفتش اصلا شنو غنشرح. نقول لك كيفاش. بصح شريتها حيت بانت لي زوينه، نكذب؟ اه، neck cooling tube. صافي، انا اختي ما فيا اللي صافي، راه ضراتني اخر يدي. لا بلاتي، I still have another thing to show. Just give me a minute. I bought this one. I'm British. I'm British. I'm British. Shut the fuck up, Bia. No girl، ما تعرفش ندير. شوف شحال زوينة. Hello. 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 How are you? Are you there? I'm coming. والصافي. شوف شحال زوين هذا. Yes. وهذا. All right، bye Felicia. Bye. عرفتي ولا هو زوين، عرفتي نقي. عبير، قول لهم البارح في الليل. الشتا والريح والرعد. شي الريح، انا تخلعت. اه. عرفتي، شوفي هذا قداش العار، شوفوا وجهي باش تعرفوا قداش. فيها شي 2 يترو باش زعما تبقاي تشربي الماء. فيها 2 يترو؟ شي 2 يترو. أكثر، هذه راه. شي 3 يترو فيها الوجوه، زعما شحال كتشربوا ديال الماء. البارح في الليل، عرفتي شنو كنسمعوا؟ كنطلع الشرجم، حيت انا الشرجم ديالي هنا فين كان هذا. ها بيت بيتي. لمياء ها. هذا بيتي هنايا، so انا كنعس لهيه، عرفتي في الليل. راه بجوج هادو ديالك، هادي كامل. راه عرفت. بيتك. هاد ديالي بجوج. كنطلع البارح في الليل من الشرجم، كندير بحال هكا، عرفتي كيزوي ليا وحقنا فيلم من الرعب، كيدير بحال هكا. عجبني الحال. انا مولفه داك الريح. باش دغيا نجاوب شي ناس اللي كي على ال comment، علاش ما تحرقيش؟ لم يعطيني قهوتي. فهمتي؟ علاش غنحرق؟ الفيزا فيها 10 سنين اخويا، علاش غنحرق؟ مالي على هذا العذاب النفسي والقهري والجسدي ولا ال mentalité القرقوشي؟ أنا نشرب القهوة، ويلي ويلي ويلي. انا اختي خويا نكون حره. قال لي راسي اليوم نكون في المغرب نمشي للمغرب، قال لي راسي نجي هنا الميريكان نجي المغرب، فهمتي؟ ما كنبغيش انايا نكون ما مرتاحاش. شنو عبي الاسئلة الاخرين اللي تقالوا لي؟ والله ما بعرف يا حبيبه. والله قلبي. تفكر، يعني الدراري اللي خدامين معايا والبنات اللي خدامين معايا، راه دا ال salaire، اللي كنتسالو شي فلوس يصيفطهم ليا قبل ما نبقى نهضر. راه الا وصلت الخدمة وفلوسي مازال ما وصلوش ليا، يلا ها هذاك ولاد العبد سربيو، راه بديت كنتعصب، خاصني انا كلشي نبقى نقول لهم. فلوس يا حبايبي. لمياء، بشويه، انا اوريكم الجو. My milkshake brings the boys to the yard. She's crazy. Damn like it's better than yours. Damn like. نوريكم الجو بزاف الصراحه. ما كاش نغوت. على مياء، تخلعي لنا الجيران مساكن، تجيهم سكته قلبيه. هما هنايا. نايف كانت ارجوانا. عرفتي والله ارجوانه خلينا. خاصنا غير ارجوانه، وحق الله عابر نجلسوا هنايا نبقاو كي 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 كي. اجي واحد بنت عرفتي خالتي كيدار. واحد بنت خالتي، فاش كنت جمعانه وياها صافي ولا زادت هاد البنت اللي كتصور. الغزال عابر. صافي، عرفتي كاين الحامض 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 الحامض. الحموضيه. الحموضة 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 الحموضه، oh my God، كيعجبني. اه باقي الريحة لمياء، في خبارك؟ لا ماشي بزاف، ماشي بحال البارحه عاد، فهمتي؟ ريحه الليل. البارحة هاد الشجرة صافي راه. هذيك هي راه خصك هذيك اللعيبة اللي دايرينها تماك، هذيك راه ديال كتشوف شحال د الريح وداك التخربيق كامل. لا عندك كتكتب عندنا في الطابليت ديالها في الداخل. آه، باش كتعرفي شحال. وعلاش تحركتي دابا؟ راه غادي تخسري داك، ما خصكش تحركيها، تطير يا اختي. حكا شوفي ماما فين غرسات النعناع، راه فين غرسات ماما النعناع في ديك البلاصة. باقي ما حتى للربيع عاد غيبان. فين هو؟ راه اختي غندخل للبرد. هاكي هاكي هاك اختي مالينا السكر. كنضحكوا انا وعبير، كنهضروا على في المغرب كيفاش انا حاضيه ماما، خا ما تحركيش، كيفاش انا حاضيه ماما انها تبقى ديما مقاده. بحال دابا كنجي كنقول لها شوفي انا غادا للخدمه، نجي نلقاك لابسه بيجاما 3 pièces، شعرك مشوط، وما ديريش يد الزاره، وما نشوفش درة حياتي، الله يرحم بها الوالدين. راه انا كنبغي نشوف الزين، نجي نلقاك ضاحكه، نلقاك دايرة ها، تنقول شوفي حلي لي بنتي ضاحكه، انا بغيت نشوف بنادم ضاحك في وجهي. وعاوتاني شنو كدير ماما؟ ما كتبغيش تنعس حدايا في بيت النعاس ديالي، واخا عندنا ناموسيه كبيره، لكن ما كتبغيش حيت انا مرة مرة كنسهر. كتمشي لبيت الكلاس ولا الصاله، كتمشي تفرش في الارض هكا، فراش الميت، فراش المريض، وكتخليه هكاك الى الابد، ما كتجمعش. كتقول لك انا كنعس كنمشي ندير القيلوله، ما كايناش، نبقى نحيدو نرجعو، الله ما نخليه. وكنمشيو كنفطر كنشوف داك الفراش، نتغدى كنشوف داك الفراش، كنجي من الخدمة كنشوف داك الفراش. وانا قلت لها شوفي شوفي اختي، عندنا بحال عندنا الميت في الدار، بحال عندنا انسان مريض شاد الركنه، كتجيب لي الغمه، عرفتي؟ كنقول لها شوفي هيدي هادشي، الله يرحم الوالدين، هيدي هاد الفراش ما نعاودش نشوفها. واش ماشي بصح؟ وجبت لي العقص، كندخل كنلقى داك الفراش، كنرجع عرفتي في الصباح ما درت لي بحال هكا، قلت لها شوفي شوفي الله يحفظك، مع تفيقي مع حياتي. هي مسكينه علاش كتخليه؟ حيت كتنوض كدير الفطور، كدير ليا الغدا، وكدير راسها الغدا، وكنمشي للخدمة وكترجع كتفرج. انا تقول لها شوفي ما نشوفوش تنعسي، ما نشوف انا ما نشوفش هاد بحال عرفتي السيدة شادينها عرفتي المسلمين هكا، ما كتنوضش من الفراش. ماما كنتي كتسمعي هادشي جمعي راسك. ودابا راه صيفط لها audio، قلت لها شوفي انا راه قريبه نجي للمغرب، فاش نجي ما لقاكش لابسه الزاره ولا كذا، حيت السفيره الاولى والله حتى بحال خارجه من الثلاثينات. تنقول شوفي حيت الله حبك هذيك الدرة اللي دايرة، تنقول لها قدا فخا تكون عندنا الضياف، مسكينه كدير الدرة بحال هكا وكدير هكا وكتهبط على وجهها ومشع. شوفي حيدي ديك الدرة مش شعرك. شوفي اختي الله جميل يحب الجمال، كنبغي نشوف الزين، خليني الله يرحمك الوالدين. ضحكتيني لميا وحق الله. حيت فاش كان بنادم كيتقاد وكذا كطلع عليه الحيوية والنشاط، كاينه ولا ما كايناش؟ واخا راهي تمشطي شعرك كيبدل لك الجو في حياتك. ماشي بالضرورة تخرجي وديري شي حاجه. انا كيطلع لي الدم كنعكر. اي حاجة هكا غير ندير gloss، ما gloss الحياة ما هياش gloss. قلصص. ايه كب زيدي اتاي وهي. غابي راه نعسات. في خبركم هادو كنجي نهبط هنا كيتبعوني، راه الاخر ما عرفتش فينا هو. المهم عابر راه الفوق، عندي لي نتفرج في شي حاجة ونكمل نعاسي. زعما نطيب نعاسي، الا جاني الناس راه نطلع للفوق. See ya.